السلام عليكم الاخوان. بالنسبة لواحد الموضوع بغينا نناقشوه ان شاء الله بحول الله، على ديك القضية نتاع الاثمنه الاخوان، نتاع الاثمنه اللي كندير في les leads ولا في اي produit بغيت كن lancer لكم في الفيديو، كندير فيه promotion ولا كنبيعو لكم، كندير واحد الثمن رمزي، كندير واحد الثمن يعني خاص. شحال من واحد تيصوني ليا كيقول لي سلام لاباس بخير، عافاك اخويا داك ال produit اللي درتي عليه فيديو، ولا داك البولاط LED اللي درتي عليه فيديو، المهم produit راه مشيت سولت عليه، مشيت بين شدو في واحد المدينة، شدت بين تقداه لقيتو هو نيت خو، فهمتيني، فيه نفس دوك العلامات اللي عطيتي بانه original وهادي، ولقيتو حاسب بواحد الثمن زايد عليك بواحد الثمن بحال هكا، عطيتكم النسبة زايدة بواحد 50 درهم ولا 100 درهم، كيقول لي راه زايد عندنا بزاف، وهذا راه شفار وهذا هذا هذا. اخوان باش نكونوا واقعيين ونكونوا صارمين في الهضرة ديالنا، راه الثمن اللي تندير انايا هادو ولا قلت انا ماشي زعما كنقول لكم انا باش جيت تقدم لعندي ولا شي حاجة، لا، راه حتى حنا عندنا في المكازا شي اثمنه كيكونوا fixes، ما يمكنش لينا نبدلوهم ولا نقص فيهم، من غير الا كان شي promotion، الا كان شي عفوا شي quantité كثيرة وخصنا نخرجوها باش نجيبوا سلعه اخرى كنقص فيها ممكن. اما بالنسبة نجي انا نبيع اللي جا عندنا المكازا نبيع ليه بداك الثمن اللي كنقول في الفيديو، راه ما كايناش، راه كنقولها ديما. ثاني حاجة، انا فاش كنبيع عجبنا قلت انا فاش كنبي ن poster لكم شي produit في الفيديو كنقول لكم ديما promotion، يعني الثمن خاص، يعني الثمن غيكون طايح، يعني نجيب واحد ال quantité بحال هكا واحد 20 حبه، 20 بياسه ولا 15، كندير فيها الثمن 20 produit ولا 15 produit حتى ل 25 produit كندير فيهم هذا الثمن، يعني لا تسالا وصافي راه كتقضى ال promotion، يعني صافي فاش غتجي هاد المرة ولا غادي تصوني ليا ولا تصيفط ليا message تقول لي بغيت هذاك ال produit، راه غتلقى ثمن اخر زيد ب 50 درهم ولا 80 ولا 80 درهم ولا 100 درهم على حسب، فهمتوا الاخوان؟ يعني الله يرجع لكم داك الثمن اللي كنقول انايا راه ماشي ديما كيبقى، وماشي راه غادي ماشي غادي تجي تلقاه في جميع المكازات، يعني تلقى عندي ثمن انا وتمشي عند ال client عند les magasins اللي حداك ولا شي حاجة وتقول ليه لا هو السيد كيبيعوا بهذا الثمن، لا هو هذا الثمن، راه كتحشمونا الاخوان معاكم وكتحشمونا حتى مع المولي les pièces اللي كيبيعوا ال pièces، كيولي تيقولوا هذا تيطيح السوق ولا هذا. بالنسبة لنا ديما كنقول لكم هي promotion، يعني التقاضى صافي راه غادي يرجع الثمن هو هو. شحال من واحد لاحظت هاد القضية، شحال من واحد كيبدا كيصوني ليا كيقول لي راه لقيتها عند هاد فلان فلان راه زايدة بهاد الثمن، راه بحال هي مؤخرا صوني لي واحد السيد راه بلا ما نذكرو فين كاين اش من مدينة، قال لي راه لقيت هادوك Focus راه باعهم لي واحد السيد قدا وقدا، المهم زيد يمشي 150 درهم وكثر. انا عطيتكم غير مثال والله العظيم، قال لي قدا وقدا وقدا، قلت له حتى راه هذاك الثمن راه هي promotion، راه ما كنبيعوش بهذاك الثمن، ولكن حنا راه ماشي ما وصلش لهذا الثمن كاع، ولكن راه زيد بواحد 100 درهم تقريبا ولا 50 درهم. قال لي هو لا راه باعهم لي بهذا الثمن قدا وقدا وجاوني غالي، راه حتى شفت الفيديو ديالك راه شريتهم وركبتهم، حتى من بعد عاد شفت الفيديو ديالك عاد صونيت لك نتاكد بانه واش نفس الثمن وهذا. لا الاخوان راه الا كانت ال promotion كيكون الثمن طايح باش نكونوا متفقين، ما كانتش ال promotion فات بواحد 15 يوم ولا 20 يوم بحال هكا ولا شهر كاع، على حسب كل promotion شحال كنعطي فيها، يعني الا جيتي سولتي راه غادي تلقى الثمن مختلف، الثمن طالع، باش نكونوا متفقين على هذا الهضرة، فهمت الاخوان؟ باش ما نبقاوش نتحاشموا بعضياتنا. هادشي اللي كان يا اخوان في هذا الفيديو، والسلام عليكم.